الى على حاجة لربما يجبدو ما يقدرش يتحرك. راح يعمل المحمل حاطينه حاجة ميته. هذه المنطقة، لان هذه المنطقة تعتبر نقطة اتصال، وخاصة في واضح و بولحية ومركز جقبال والقطاطشة والدار البيضاء، كل هذه المناطق كان الاستعمار يركز عليها كثير، لأن عندما يأتي بمواطنين أو بمجاهدين يقتلهم جماعيا. تفاصيل الحدث الكبير كما يرويها لنا محمد عروش في عين المكان، إحدى شعاب ذرعة الحجل بمقرة. القصة الكبيرة هذه هي هنا في هذا المكان هذا. أيوة، كيفاش بدأت؟ هذه كما قلت لكم، كما جابوا لي من بركة من المطمورة. جاب لي الاستعمار هنا راس الذراع هذا. كنا في ثلاثة، أنا الوسطاني وزوج مسلسلين معايا منا. حلوا على واحد منا وضربوه وقالوا له مشي منا، كي جا هابط ضربوه. والآخر قدام من رصاصة ضربوه؟ ضربوه بست رصاصات. يعني مازلت شافي عليهم؟ أنا عليهم مازال. ست رصاصات. ومن بعد قال لي أنايا فوقه شوية، زاد حل عليا وراح شافوه، من بعد رجع ليا. حل عليا منا وقال لي اهبط كيف هو. كنت مربوط مالا؟ كنت مربوط مع الآخر. أنا الوسطاني راني نقول لك مربوط مع الأول ومع الثاني. كي زدت هبطت هنايا، أنا هبطت هنايا نمشي حتى لحقت لهاد البلاصة بعد. قل لي ساعة، الأول هذا اللي ضربك، اللي تضرب، كاش ما قال كلمة، كاش ما تعرفه ولا ما تعرفوش؟ في الأول حقيقة سقسيته، كنا جايين سقسيته، واحد قال لي راه اسماني واحد سليحي. والآخر ما قال والو، قال كي لحقنا هنايا عندنا شاهدوا نسمع فيه كي الآخر يشهد معايا لا إله إلا الله محمد رسول الله، والآخر كي جا قد يضربوه مسكين قال يا ولادي يا سيدي حملة. هذه الكلمة الأخيرة اللي سمعتها منه. ومن بعد لما قتلوه هو الأول بست رصاصات، جا الدور نتاعك أنت. جا الدور تاعي أنا. زاد حل عليا هذيك المفتاح هذيك. خلى الآخر ومن بعد قال لي امشي شوية، جيت هابط مع هاد البلاصة هذه هنا. ضربوني بواحدة هنا الأولى للراس، كي ضربني للراس هذه صفقت أنا تعوجت وطحت. كي طحت يعاودوا فيا. يعني بالمقدر مانيش عارف ربي يجوا الحب يعاودوا فيا للراس تصلح في صباعي. وين يدك هذيك؟ يدي هذه اللي كانت تحت راسي. اليسرى. نعم، إيه، اليسرى. كانت تحت راسك. كانت تحت راسي. يعني كانت مغطيت لك جزء من الراس نتاعك. نعم، إيه، كي يعاودوا يمكن الراس هي كانت والمصباح خارجين فوق دماغي. كي يعاودوا فيا الراس خاطر هما من فوق هكذا كي يضربوا تقيس كل حبه تقيس صباع. يعني ضربوك ثلاث حبات لراسك. واحدة لراسي وثلاثة ليدي. يعني هما الكل في الكل أربعة لراسك. هذو أربعة واحدة لراسي. صلحت وكما يقولوا واحدة كانت على صلحت الجنب. صلحت وثلاثة صلحوا في صباعي. كل واحدة في صباع. كل واحدة في صباع. ثم بعد واحدة أخرى دخلت هنا في كرشي. منا خارجة. زادوني بواحدة أخرى في ركبتي هنا. زادوني واحدة أخرى في ركبتي هذه اللي منها هذه ثاني صفقت. صار في 7 اللي ضربوني بها. لهنا. من بعد جاك القائد قلت لي. من بعد جا هابط لاح يده هنايا في شوف في قلبي نصفية في قلبي إذا ما زال حي ولا ما. دارها في قرجومتي هنايا وترعد يده هاك. هو الضابط هذا كان يده تترعد. دوك أنا ماني شايف ولا ضابط ولا عسكري، دوك أنا راني طاحت على كل حال. طايح منا وكانت عندي واحد القلمونة نتاع مقطع راسي. ومن بعد كي كمل هذيك منا أنا قطعت النفس كامل، حط رجله هنايا وتفرني طحت هنا. في حالي طحت هذيك خلاص سمعت البارود تاع الاخر. من بعد واحد ساعة ولا ساعتين وهذا الوقت قاعد كي جابونا هنا جابونا جواهر السبعة ونص 8 تاع الصباح. تعرف النهار وقتاش؟ هو يوم اثنين. 28 ابريل. وين سنة؟ 58. 58. نعم. وجابوك من الصباح من بريكة. من الصباح من شوية كما الساعة قلت لكم ستة، من سبعة. المقبرة تاع بريكة. 6 7 نتاع الصباح.